لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. الله، تأملوا هذا الحاج وهو بهذا السن، ما شاء الله ما شاء الله. إن شاء الله مع حدوداب ظهره، إلا أن همته عالية، ما شاء الله ما شاء الله. هذه الهمم، هنالك أقوياء أصحاء والله لا يفعلون مثل ما يفعل هذا الرجل صاحب الهمة والعزيمة، ما شاء الله ما شاء الله. يا والد يا والد، السلام عليكم. السلام عليكم. من أي دولة أنت؟ أفغانستان. أفغانستان، ما شاء الله ما شاء الله. هل هي أول حجة؟ حجة الإسلام؟ أول فرضي. ها؟ فرضي. كم؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه الهمم في الطاعات، هذه الهمم يا إخواني، انظروا إليه، ما شاء الله. والله هنا تستصغر أنفسنا عندما نجد هؤلاء الذين يأتون من مشارق الأرض ومغاربها. هنالك قريبون جدا، أثرياء جدا، أقوياء جدا، لا يفعلون مثل هؤلاء. اللهم ارزقنا